كلهم غير بهم. نعم اخويا. مباركم السعوديه. بارك الله فيك، الله. ثانيا، يعني مدى استعدادكم النفسي والحزبي لاستئناف المشاورات الحكوميه؟ شوف، اولا كنعتز بهذه الثقة ديال جلاله الملك وكنعتبر ان هذه مسؤولية ثقيلة في هذه الظرفية السياسية الدقيقه. غادي نبذل ما في وسعي الجهد ديالي باش نكون عند حسن الظن ديال الجميع. وبطبيعة الحال لابد ان اشكر جميع المواطنات والمواطنين اللي كانوا اولا عطوا الثقة ديالهم لحزب العدالة والتنمية وللذين اعطوني شخصيا ثقتهم في دائرة المحمديه. ونشكر جميع المواطنين والمواطنات الذين بادروا الى الاتصال بي بالتهنئه والدعاء بالتوفيق، وان شاء الله ما يكون غير الخير. وتبقى نفس المواقف ديال الاتحاد ضد الاتحاد الاشتراكي؟ هذا كلها اسئلة سابقه لاوانها. انا سي عثماني، سؤال دابا إذا التعيين الان غادي نجلسوا، ساقوم باللقاءات الضرورية ثم بعدها سنحدد والمجلس باقي غدا؟ الموقف الضروري. المجلس الوطني باقي غدا بطبيعة الحال. سي العثماني، تجتمعون غدا في إطار لقاء برلمان الحزب في مدينة سلا من أجل التشاور. تعيينكم اليوم هل سيغير جدول الأعمال أم لا تزالون عند بيان البارحة الذي بدا واضحا صريحا يتحدث عن ثوابت انتهى عندها السي بن كيران؟ اولا لن يغير من جدول الاعمال الذي هو تقرير اولي، ثم من بعد المناقشة ثم سنرى اي توجهات ديال المجلس الوطني للحزب العثماني ان شاء الله. شكرا. شكرا جزيلا.